هلو، هذه السيارة أحجزها من جراند ليمو قبلها بيوم. هلو، أحجزها قبلها بيوم ويجيبوا لي سيارة بالوقت اللي أنا أبيه. يعني أمس قبل أمس حجزتها إنها توصلني اليوم الصبح، يوصلون بالتوقيت أو قبلها ب20 دقيقة. أحلى شعور لما تروح للمطار الصبح، بالنسبة لي أفضل وقت. عدم ترك الحقائب في أرض أحلى صوت ها؟ حيث سيتم إزالتها والتحفظ عليها من قبل الجهات الأمنية، وذلك حفظا للأمن والسلام. جماعة بقول لكم سالفة صارت توه، إن شاء الله هذه مو مزعجة بس خلني أقرب وأقول لكم السالفة. إنزين، السالفة وما فيها إن اليوم وصلت المطار بدخل، ولا تقولي الموظفة سوري سير you're not allowed to go to Paris. قلت لها شلون يعني؟ المقصد قالت لي إنه ممنوع تروح باريس، أنت مو مسموح لك إنك تروح باريس. قلت ليش مو مسموح؟ قالت إن أنت عندك شهادتين تطعيم. الشهادة الأولى تقول إن أنت حايشتك كورونا وخذيت تطعيم واحد وصار لها أكثر من 6 شهور فما يصير تدش. قلت منو قال لك؟ وين القانون؟ والشهادة الثانية مسوي تطعيمين وما صار لك 14 يوم. قلت خلي الشهادة الثانية ما لك شغل فيها، هذه توني مسوي تطعيم ما لك شغل فيها. أنا عندي شهادتين، الشهادة الأولى تقول إن أنا حاشتني كورونا وخذيت تطعيم، خلاص أدخل أي دولة أبي أو الدول اللي تسمح لي إني أسوي هالشيء. طلعت موقعهم، دقيت على السفارة، دقيت على كل أحد، وعلى موقعهم مكتوب أي شخص عنده حاشته كورونا وبعدها سوى خذ جرعة من التطعيم هذا مسموح له يدخل فرنسا. أنا حجزت، سويت كل أموري وكل شيء تمام، وكلمت السفارة وكلمت حتى رفيجي يشتغل هناك بمطار شارل دي جول، قالت لي إنه ممنوع. قلت لا شوفي مو بكيفك يعني. وتقول شلون مو بكيفي؟ قلت لها يعني ما تقولي لي شنو رايك إنه مو مسموح من رايك، طلعي لي ورقة أو قانون رسمي أمشي عليه، ولا نادي لي أحد أقدر أتكلم معاه. والله يجي واحد كويتي بالجمارك ويقول خلنا نفهم السالفة، ويطلع موقعهم وموقعنا والقانون وما أدري شنو، ولا يقول أنا أشوف إن أنت مسموح تروح لأن الشهادة هذه الأولى مالتك تسمح لك تدخل. فقالت له لا مو مسموح لأنه 6 شهور. قال لها وين بالقانون؟ فتخيلوا موظفة بغت تطشر الدنيا، وأتوقع أن حرمت أكثر من كذا شخص. لو الشخص نفسه مو فاهم ومو قاري الموقع أو الموقع الرسمي مال الدولة كان حرام، راحت عليه سفرته. لأني قاعد أشوف ناس كثير بالمطار قاعد يردونهم يقول لهم مو مسموح، أشوفهم يأخذون جناطهم يرجعون البيت. فهذه بداية. هذه الوصلة اللي قلت لكم عنها، اللي أحطها وبعدين أشغل عليها سماعاتي وأسمع بسماعاتي بدل سماعاتهم، أفضل وأقوى. الرحلة كلها وأنا قاعد أفكر هل راح يدخلوني باريس أو لا، كلها من هذه، لأن ما وقعت على ورقة أو شيء، لأن صدق تردني، بس أتوقع أموري طيبة، بس قاعد أفكر. وصلنا باريس أخيراً. ندش الباب الأخضر. آخ يا جماعة،
دخلت. اوف اقوى سفرة بالدنيا، ستريس مش طبيعي قسم بالله. وتروني سألني اسئلة اللي هذا الفاكسين مالك من وين ماخذه؟ هل هذا اوكسفورد من الكويت ولا من وين بالضبط؟ يا الله تعبت. دخلنا باريس فاينلي. اهلا، وصلنا باريس يا الربع، الحمد لله الامور كلها طيبه. نصيحه صغيره، اول ما توصلون المطار دائما روحوا للتاكسي مال المطار نفسه، لا تروحون حق اي تاكسي ثاني او الناس اللي يجونكم يقولون لكم شنو تبون واذا تبون تاكسي ولا لا. العرب الموجودين داخل المطار قولوا لهم دائما لا ابي تاكسي العادي، فاخذوا تاكسي العادي. تاخذون هذا، تشوفون العلامه هذه؟ بليز ثانك يو. هاي والله طاق مطار. في عندهم واي فاي. هلو. اعطيته تليفوني، عندي عنوان رفيجي. لا دنواز. يس بليز. اوف الحمد لله وصلنا جماعة. كانت رحلة خطرة. وهقتني كلها من هذه الموظفة اللي تعبتني صراحة نفسيا. قاعد تقول مو مسموح تبي تروح، روح يلا على مسؤولية الجمارك. وهني سألني عن الفاكسين، شاف الفاكسين قال لي من وين جاي؟ انت من وين؟ قلت له من الكويت. قال لي كم يوم قاعد؟ قلت له 10 ايام تقريبا. قال لي اوكي وبس. قال لي تفضل، ختم لي ودشيت. الحمد لله. معلومة عن باريس، أغلب الشوارع وسخة بهذا الشكل، كلها بلاستيك وأشياء وتكسر، فمو من المناطق النظيفة بأوروبا صراحة. في بعض الشوارع نظيفة بس مو الكل، فأغلب الشوارع وسخة والسياقة فيها دائما غريبة. الناس ما يحترمون التاكسي ولا شيء، ف يعني في أشياء حلوة في أشياء مو حلوة. أخيرا وصلت بيت رفيجي. الله من زمان عن القهوة، هالأجواء الخيالية. يمرون الناس هني مرات حصن وشرطة، أجواء خيال. Hi. Hi. How are you? Finally with Eric again. He's taking us to a new restaurant. Looks amazing. What's it called? Yeah. Mediterranean. Greek يوناني. Greek kebab. مطعم يوناني.
القانون حاليا في باريس او في فرنسا انك تقط الماسك عادي باي مكان، بس لما تدخل مطعم او تدخل مكان في جمعيه او شيء هني تقط مزعج بشكل مو طبيعي. فا اي تقط الماسك وبس تدش الجمعيات وهذه المحلات لازم تلبسه، وداخل المطعم تقطه مره ثانيه. What is this? هذا المطعم اسمه يايا، حجزنا الساعة 7 بس الحين الساعة 6:30، فخلنا نشوف. عادي يعني نقول لهم احنا حاجزين، بس قالوا لنا خلينا نروح السوبر ماركت أول شيء بعدين نروح المطعم لأنه يسكرون هنا الساعة 8. They close at 8 right? 9. This one 9. 9 يسكرون. بس الجمعية عجيبة. Very cute huh? اليوم كلينا شمام او شنو تسمونه، احنا نسميه بطيخ، مو الرقي، البطيخ هذا كان في وحده حدها لذيذه اليوم جربناها بندورها. احب كل الاجبان اللي فيهم هالشغلات، عرفتوها الزعتر وما ادري شنو، بس هذا مو جبن، هذا what is it garlic right؟ هذا شو اسمه ثوم. هذا مطعمنا وهذا المنيو، اكلهم متقارب لاكلنا، فعندهم حمص وكباب وهالسوالف. خلينا نشوف. معلومه سريعه، تشوفون هذول السياكل الحين صاروا للاجار، تقدرون تنزلون برنامج وتسوقونه على طول، خلاص هذا البرنامج ماله بشكل جدا سريع، تجي تحط الرقم وتاخذه. نطرنا تقريبا اكثر من نص ساعة، ما حد جانا ولا حد كلمنا ولا شيء، وهذا واحنا حاجزين يعني، بس عصب ارق قال امشي البيت خلنا نطبخ احسن من لا نقعد هني عندهم، وراح كذي زفهم عند الباب ومشينا. فطالعت بعدها بجوجل ماب ولا حاطين لهم 3 بوينت something، فمعناته حتى الناس يشوفون ان السيرفيس عندهم مو شيء. فروح ناكل بالبيت. هذا عشان اليوم كنسلنا المطعم وجايين ناكل هذا، وهذا اللي قلت لكم عنها قبل شوي حدها عجيبة. طبعا الشيف الخيالي وظيفته شيف وكابين كرو، يشتغل طاقم طيران وجرافيك ديزاينر وكل شيء. فخلينا نشوف شنو راح يضبطنا فيه. Say again what? إيريك يقول How to lose weight. شلون تنقصون وزن؟ Use less oil. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Done. خلاص.